فاجأ نجل الفنان محمد ثروت والده بظهور مؤثر للغاية أثناء حفل الأخير ليلة الزمن الجميل المقام حاليا بالسعودية من ضمن فعاليات صيف جدة. وتغنى نجل محمد ثروت أغنية بنت أبويا مغيرا بعض كلماتها لتكون ابن أبويا وسط بكاء الأسنان وتأثر جميع الحضور. وحفل ليلة الزمن الجميل حرص عدد كبير من الجمهور على التوافد على مسرح بنش مارك بمدينة جدة بالمملكة العربية السعودية لحضور حفلة ليلة من الزمن الجميل قبل انطلاق الحفل بساعات. وشارك في هذا الحفل عدد من النجوم وهم ميادة الحناوي، عفاف راضي، محمد ثروت تحت رعاية الهيئة العامة للترفيه. وتراوحت أسعار حفل ليلة الزمن الجميل والذي يشارك فيها كل من الفنانين عفاف راضي، ميادة الحناوي، محمد ثروت بعدة فئات منها 950، 750، 450، 150 ريال سعودي. وكان قد نظم مسرح بنش مارك السعودية حفل بعنوان ليلة الدموع والتي شارك فيها كل من الفنان حمادة هلال والفنان أحمد سعد والفنان آدم وهيثم شاكر والفنان تامر عاشور والفنان طارق الشيخ والفنان مسلم.